الفاسي في المركز الثاني 38 نقطة، الجيش الملكي في المركز الثالث 37 نقطة، وفي المركز الرابع الوداد الرياضي ونهضة بركان ب 34 نقطة. ونضيف كذلك الدفاع الحسني الجديد في المركز السادس 28 نقطة، النادي المكنسي في المركز السابع 27 نقطة، فيما الفتح الرياضي يحتل المركز الثامن ب 25 نقطة. إلى شؤون التحكيم، نظمت المديرية التقنية الوطنية للتحكيم يوم الخميس الماضي بمركب محمد السادس لكرة القدم لقاء تواصليا مع وسائل الإعلام الوطنية والدولية خصص